المهم la famille، هذه هي الطوموبيل من الداخل ديالها. بغينا ندوي عليها واحد شويه. السلام عليكم la famille، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وكنتمنى تكونوا كاملين بصحة جيده، وكنتمنى تكونوا غاديين مع رمضان بخير وعلى خير. الحمد لله، راه رمضان ما بقى ليه والو، يلا بدا الشهر ها هو سالا، بقات لنا 5 ايام دابا، 5 ايام اللي بقات لنا. سي ما نحسبوش هذا النهار هذا حيت النهار هو راه غادي طاير. كنصور لكم هذا الفيديو هذا اليوم بالعشيه. اخوان، هذا الفيديو هذا كنت بغيت نديرو دابا هادي 2 سيمانات باش بغيت ندير هذا الفيديو هذا، فما درتوش حيت كان الجو خايب، كانت الشتاء ولا كيكون الريح، كيكون الغيوم، ما كاين ماشي جو ديال تخرج دير فيديو برا. وثاني حاجة هو كانت واحد شوية ديال الخدمه، ولكن العامل الكبير اللي كان لاعب هو العامل ديال الجو. فالاخوان، هذا الفيديو هذا فيديو جينا بغينا نوريكم فيه الطوموبيل اللي خدينا، اللي قلت لكم غنمشي ناخذ داك المرة فاش خليت الطوموبيل القديمة اللي هي كليو 5 ومشينا باش ناخذ الطوموبيل الجديده. غير هو ما كانش كافيني الوقت حيت كان خصني ناخذ الطوموبيل نمشي نهرب للخدمه، ف ما قدناش الوقت على اننا نديروا الفيديو. واليوم الحمد لله كاين الجو زوين، غير هو الطوموبيل ما مغسولاش، الطوموبيل راه جديدة ولكن ما مغسولاش. هاد اللور ديالها هو اللور راه كبير. نخرجوا نشوفوا برا. نحاول على انني في هذا الفيديو هذا ما نقطع ما والو، نخدم spontané، واه يمكن لا تقطع على درتي شي حاجه. هاي الاخوان الطوموبيل، السيارة الجميلة ديالنا، هذه هي الجيب اللي خدينا. خدينا جيب ان شاء الله، جيب كومباس، موتور ماشي 2000، ماشي موتور كبير، موتور 1600، ديزل يعني غازوال. الناس غيكون ساكنين في الطاليان غيعرفوا هاد ال plaque هادي، GT راه هي ال plaque الاخرانيه. والطوموبيل راه masque noir. جدنا على واحد شوية ديال الفلوس باش اننا نرجعوها واحد شوية بحال هكا. هي la Night Eagle، ولكن شي حويجات اللي كانوا خصهم يتخلصوا عليها باش يتزادوا فيها. اخوان، ها هي الطوموبيل ديالنا، راه غتبان لكم ما مغسولاش، ما مغسولاش، عندها جوانط كحلين، عندها هذوك في شوية في ال fumé، عندها ال fumé واحد شوية هنايا في القدام، في الفروجات ديالها، واش كيسميوهم هادو، عندها ال fumé هنا في الجاج اللور. طوموبيل ما شاء الله جايبه واحد شوية ديال العموريه ديالها. عندها جيب في ال noir. هذه الطوموبيله ديالنا الاخوان. وجايبه هذا ال masque noir هذا، والجيب عندنا هنايا في ال noir. وعاد عندنا الداخل، داخل اللي هو تبدل بزاف على الجيب ديال الاعوام اللي فاتوا. داخل عندنا هذا ال volant هذا اللي هو volant زوين عامر فيه كاع الحوايج اللي تقدر تحتاج. عندنا واحد l'écran اللي هي écran كبيره، خلينا من داك l'écran الصغيرة ديال الجيب اللي كانت فيها. عندنا الشاشة ما شاء الله زوينه. عندنا كراسة نص جلد ونص ديالهم توب. وعاد عندنا اللور هنايا ما شاء الله، عندنا la clim هنايا اللور، وعندنا les charges ديال التليفون هنايا اللور. وعاد عندنا هنايا في تحت ديال الباب هنا عندنا واحد البويلات زويونين، كيكون واحد البويلات كيضويو شوية بالليل. المهم la famille، هذه هي الطوموبيل من الداخل ديالها. بغينا ندوي عليها واحد شويه. عندنا هنايا الضو automatique ولا manuel ولا تموديفي انت كيما بغيتي. عندنا هنايا le contrôle ديال الجاج، عندنا la clim automatique هنايا ولا. المهم عندنا هذا ال volant هذا عامر ما شاء الله. نحاولوا، عندنا start stop هنايا زوينه، كيطلع لنا اللوغو ديال الجيب، كيطلع لنا اللوغو ديال الجيب كيطلع هنايا، وهنا la marque كومباس. نبداو بهذا ولا نبداو بهذا؟ اجي نبداو بهذا. المهم عندنا هنايا كيطلعوا لك باللي start stop non disponible، يعني انت راه مازال ما شاعرش الطوموبيل 100%. الطوموبيل يلاه ضربت بها 1128 كيلومتر في مده ديال 2 سيمانات، ما تحركت بها بزاف هاد جوج ديال السيمانات. زيد اخر، شنو عندنا؟ عندنا ال compteur. ال compteur واش بغيتيه بال mph ولا بغيتيه بالكيلومتر؟ بغيتيه بالكيلومتر، كيلومتر في الساعة ولا ال mph ديال هذا كيستعملوا بزاف وقيلا في ميريكان وهادي. حنا غادي نرجعوا الكيلومتر في الساعه. واش بغيتي ندخلو هكا ونرجعو digital؟ كيبقى طالع لك غير digital. حنا نرجعو كما كان في الاول. بغيتي تشوف la consommation اللي عندك في الطوموبيل و شحال فيها ديال l'autonomie ديال l'essence وهادي. عندك هنايا ديال ال batterie وديال الزيت وديال الماء في الرادياتور. عندك الروايد، هذا ديك ال liquide اللي كيكون، اللي كديرو انت، اللي كيكون بحال يجي الثقبه ديال l'essence وكيكون واحد الثقبه اخرى صغيرة كدير فيها هذا ال liquide هذا اللي ما عرفت سميتو بالعربيه، انايا عرفت سميتو غير كنقولوا ليه هنا في الطاليان، ما عرفتش كيفاش ندير نترجمو لكم. هذا الشيء شفناه قبيله. هذه وقتاش عندي باش خصني ندير ال vidange؟ عندي ال vidange خصني نديرو من هنا 351 يوم، من هنايا 18873 كيلومتر. زيد اخر، شنو عندنا؟ عندنا هاد الشيء، عندنا هاد الساعة هادي وما شنو هو داكشي الاخر، ما كيهمناش. عندنا la média هنايا. صافي، هادشي اللي عندنا هنايا. عاد كندوزو لهنايا، عندنا التلفزة هادي كبيرة ما شاء الله. عندنا المهم هنايا الا بغينا نديزاكتيفيو ديال الطوموبيل تسكت ملي تكون في ال stop، يعني start stop automatique، ولا هنايا ديال الطوموبيل ديال الزليق، ولا هادي دير off ولا دير on. ها كطلع لك تما كتقول لك الطوموبيل راه ما زالقاش، اما تزلق اما ما تزلقش اللي بغيتي. عاد عندنا هنايا عندنا on off ديال كيقولوا mantenere la corsia، يعني ملي كتكون غادي في الطريق باش ما تفوتش الخط الابيض ديالك، اما تاكتيفيها ولا ديزاكتيفيها. هي راه ماكتيفيه عندنا هنايا، راه كتشوفوها تحت ال 240 كاينه. حنا غادي نحاولوا نديزاكتيفيوها، كيطلعنا هنايا ال message، ها هي ديزاكتيفات، ما بقاتش. عاد هنا الرباك نقدروا نديزاكتيفيو، نقدر نخليوه. وعندنا هنايا la clim، وعندنا هنايا ديال الكابل الجديد ديال الايفون وال USB. وال USB عندنا خديتها او الاخوان manuelle حيت الاوتوماتيك ما بقاش عاجبني. عندنا هذه اللي كت هكا، وعندنا التقيبه هذه زوينه. عندنا home اللي تقدر تزيد فيها بزاف ديال الصفحات، تزيد اللي بغيتي نتايا، وانا خليت غير الثلاثة لهنا، les appels وصافي. عندنا هنا les médias اللي كتبقى اما في الراديو اما في التليفون اما في ال USB اللي كنتي خاشي ال USB. عندنا la clim اللي كتقدر تحكم فيها حتى من هنا، دير on off اللي بغيتي، on ها هي، ولا طفو. عندنا حنا la clim ما عندنا ما نديرو بها دابا حيت ساكته الطوموبيل. عندنا هذه ال map ديال الطوموبيل، هذه بلا تليفون بلا والو، غير ال map ديال الطوموبيل. عندنا هنايا التليفون، ال map ديال التليفون و les médias ديال التليفون. عاد عندنا هنايا les réglages ديال الطوموبيل، اي حاجة محتاجها في الطوموبيل كاينه هنايا. و عاد عندنا هنايا Alexa، profil ديالك بغيتي تقادو. عندنا la température ديال الطوموبيل، gestion ديال ال dispositif ديال التليفون، وصافي هادشي اللي كاين. وعندنا GPS، GPS هو هنايا، راه ما الطوموبيل فيها GPS، وكاينه l'application في التليفون اللي كتشوف بها الطوموبيل ديالك فين كاينه. هادشي اللي كاين. وعاد عندنا هادي كتقدر تشعلها وكتقدر تطفيها، انا كنخليها تقريبا ديما مطفيه. فالاخوان، هذه هي الطوموبيله اللي خدينا. بغيتكم تخليوها في commentaire واش عجباتكم ولا ما عجباتكمش. بغيتكم تقولوا لي اما احسن، واش ال GP اللي احسن ولا la Clio 5 اللي احسن؟ وانا في نظري بالنسبة لشي واحد اللي عنده عائلة مزيانه هذه، وبالنسبة لشي واحد اللي هو بوحدو مزيان لي la Clio. فالاخوان، كنتمناو لكاع الناس الخير، كنتمناو لاي واحد الخير، كنتمناو لاي واحد ان شاء الله يكون عنده واحد المستقبل زوين. ولكن الاخوان، اللي بغيت نقول لكم هو اللي بغى شي حاجة يخرج يدمر عليها، ما تبقاوش تابعين لي عباد الله بالهضره ولا فهمتي trading واجي ندخل الجروبات ديال تيليجرام وديال العيبات وديال هادي، فبنادم ما يبقى يدي لك ديالك. فالاخوان، اللي بغى شي حاجة يدمر عليها ويعرق عليها حقيقيا، خليني من الهضره. خوت، كنتمنى صيامكم يدوز بخير وعلى خير، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. Ciao, arrivederci.